إنهما تتغايران كل التغاير، إنهما مختلفتان في الروح والغرض والمنهاج والأساس، لا علاقة بينهما وشتان بينهما. هذه الغربية ظلمات فوق ظلمات، وتلك نور على نور. أيها الأحباء، إن الحضارة الغربية أساسها على المادية، إنها تخلو عن الروحانية، إنها تخلو عن المثل العالية الإنسانية، تخلو عن الفضائل والقيم البشرية، تخلو عن المحامد الفائقة. إنها تهدف الظاهر وتسود الباطن، إنها تزخرف الحياة الجماعية وتخرب الحياة الفردية. إنها خداعة لماعة، غرارة مكارة، خلابة فتانة، جذابة براقة. فيا أسفا على المخدوعين المفتونين بفريقها والمسمعين وراءها. إنها تفتن بلباقتها وتخدع بلمعانها، فيهيم حولها التائهون ويضلون عن سواء السبيل. إنها تتأسس على الحرص والشراسة، تتأسس على المصالح النفسية. إنها رذيلة حسيسة لئيمة، إنها شريرة حقيرة، إنها في طبعها قرد خاسئ، في حرصها كلب لاهٍ، في نقلها إبل فاتك، في غريزتها أقرب وأشهر بالحيوان الذي لا يعرف إلا البطن والفرج، في مزاجها التأنت والتخلف. يا أيها الناس، لا تقعوا في خندق هذه الحضارة المادية الملحدة، وارجعوا إلى نظام كامل شامل، إلى نظام إلهي قدمه اللطيف الخبير، إلى نظام آفاقي، إلى نظام نزل من فوق 7 سماوات، إلى نظام يهدي إلى الصراط المستقيم، إلى نظام ينور القلوب، إلى نظام يثقف العقول، إلى نظام يشرق الخلق، إلى نظام لا عوج فيه ولا خلل، إلى نظام يقوم على العدل والإنصاف، يقوم على الرحمة والصداقة، يقوم على المؤاساة والمعاضدة، يقوم على العطف والحلم، يقوم على الكرامة والشرافة. أحبتي في الله، إنه دين الفطرة، فطرة الله التي فطر الناس عليها. إنه دين محبب لدى الخالق العزيز الجبار. إن الدين عند الله الإسلام. إنه دين يتم نوره. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم، والله يتم نوره ولو كره الكافرون. دين يخرج الناس من الظلمات إلى النور. دين عطر يتعطر به النفوس ويتلذذ به القلوب ويتكيف به العقول، وهو رسالة إلى الناس كافة. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.